راه. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا bien. Bon، مازلنا مع العمل والصرامه، وين تكون حاجة اللي نوعوكم بها ونوريكم ماذا بينا نستفادوا كامل. هنا السيارة هذه مولاها عمر plein، كي عمر plein مشى بها واحد بالك 5 كيلومتر، حبست له، كتبت له présence d'eau في الغازوال. هنا كي بدينا كي باينة بلي présence d'eau في الغازوال، حبينا نحو عينه تاع مازوت باش نشوفوا واش راهو صاري، الا صح ولا لا. لا هنا الا يتبان لكم في الفيديو مع باش يتبان لكم لتحت في le fond. ما تنساش بلي pompe gavage تجبد من تحت، ما تجبدش من الفوق. الفوق هذا راه مازوت، لتحت راهي كاع ما. نفس ال système كيما القرعة هذه. القرعة هذه انا نحينا منها عينه برك، هاو ما هاو غازوال. هنا واش يصرى؟ انت كي تعمر غازوال يكون مخلط، راح تمشي لك الطوموبيل شوية، غير يتقعد شوية المازوت راح يولي يطلع يفلوتي المازوت من الفوق والماء من التحت كيما راكم تشوفوا لهنا، الماء راهو من التحت. هنا راح نوصيكم كي تبدا تصب الشتاء، كاين شي les pompes اللي عندهم صهاريج تاعهم متقوبين، كي يكونوا متقوبين راح يدخلوا لك الماء، كي يدخلوا لك الماء هنا راح تطفر. هذه موتور 115، وال 115 il est un peu sensible par rapport il est un peu sensible par rapport للطوموبيلات الاخرين. هنا ان شاء الله تصدق لنا الطوموبيل. دوك واش راح نديرو؟ الحاجة الاولى اللي نديروها، ما نقدرش انا نحي المازوت من قدام parce que ما راحش يتنحى لي complètement. انا نحي نفرغ réservoir منه ونشفو كامل، ومن بعد نسوفلي les tuyaux هادوما، نبدل filtre à gasoil، نحي ال circuit من la rampe commune ونسيي نوضها، وان شاء الله تسلك لنا. في حاله كيما هذه خويا العزيز، اذا تحتم عليك الامر باش عمرت essence في بومبا قديمة، de préférence دير bon باش تكون محمي، دير un bon باش في التكاليف هذوما و les injecteurs pompe ان شاء الله يسلكو وتكون محمي. هنا الا بدات تصب الشتا، de préférence عمرو في des pompes à essence اللي يكون l'entretien تاعهم باين، ويكون يبدلوا les filtres تاعهم، parce que في la pompe à essence ثاني كاين les filtres باش ما يطلعش الماء وما يطلعش الزبل من الصهاريج القدم ومن ال fond كدا. وكي تصب الكاميو، انا تعلمت كي تصب الكاميو يعمر الكاميو تاع لي يسير بي الغاز ولا اللي يسير بي l'essence يعمر داخل بومبا، ما تروحش تعمر خويا، غير بدل بومبا واحدة اخرى، parce que في ال période هذيك ماشي مليح، راح تطلع لك غير رغوه وتطلع لك غير زبل. Donc حنا درنا الفيديو هذا باش نسونسيبيليزيو الناس في البومبا essence. Donc كي تبدا الشتاء راح يولي فيلم واحد اخر، مسلسل جديد راح يبدا اللي هو مسلسل الماء في الغازوال. انا نقول ان شاء الله ربي يستر كاع الناس، وردوا بالكم كي تعمروا essence ولا كي تعمروا essence شوية ما تنضرش، بصح هنايا واعرة شوية. Donc كي نبداو نوضوا فيها ان شاء الله نديروا لها عملية réanimation، شغل كلي واحد قلبه حبس ورانا نضربوا فيه، هكذاك راح تصرى في هذه. كي نديروا لها réanimation نديروا لكم en direct والراعي الرسمي باش تنوض طوموبيل كيما هذه في ليطوكس. السلام عليكم. من بعد ما نقينا réservoir complet للقطره الاخرى، لان الماء صامت يقعد في السيارة يبقى يدير مشاكل، مسحنا كاع réservoir هنا كيما راكم تشوفوا، فرغناه كامل، le plein كامل، même les parois هذوك الداخل كامل. لازم يولي هكذا réservoir يولي ما كاين والو باش نعرفوا بلي الماء تاعنا كامل راح هنا. ومن بعد ما نحينا complet لازم نعمرو لا غازوال جديد. شرينا 5 لترات تاع غازوال من بومبا اللي نعرفوها ومدارين نعمرو عندها. دوك نعمر directement من هنايا الغازوال باش ما كان لاه نعاود نعمرو من réservoir la trappe، parce que باش يحبط منا ولا من la trappe منا خير. بسم الله. Différence بين الغازوال اللي كان فيها والغازوال هذا. 5 لتر هذه درت لها شوية زيت légèrement باش الزيت هذاك يقتل لي الماء، وإلا كان بلوكاو شوية les injecteurs بالك يديبلوكيهم، على ربي ما نلحقوش باش نعاودوهم. هذا من بعد ما فرغنا ال circuit وفرد درت غازوال جديد وعمرت plutôt فرغت ال circuit لهنايا l'arrivée، تسمى هنا راني نخرج في الغازوال جديد. ماذا بيا نخرج كامل الغازوال من الموتور هذايا. Donc كيف راح نقدر ندير؟ راح نقدر نفرغ ال circuit هكذا، نزيد نفرغ la rampe، نحل la rampe ونفرغها. Donc هكذا لهنايا راه عندي غازوال ما فيهش الماء. Espérons que الطوموبيل هذه تنوض برك بربي ان شاء الله. Donc راح نديبرونشي les injecteurs، شفتو هكذايا راح نديبرونشي les injecteurs باش ما يبلوكيوليش، ونفتح ال 14 تاعهم. بسم الله. 1 2 injecteurs 3 4. علاه نديبرونشيهم؟ باش ما يبقاوش يمشوا وهو الغازوال فيهم العيان. Donc كي نفرغ la rampe باش يلحق الغازوال جديد من البومبا تاني، نحلها raccord واحد ونعرفوا واش كاين. عطيني 14 à fourche. اطلع لداخل. كي نقول لك ضرب les démarreurs ضرب direct، ما تشوفي ما هو ضرب direct. دوك راح نفرغ نحل les raccords تاع les injecteurs كامل، راح يخرج لي الغازوال. اضرب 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 اضرب. هنا واش راني ندير؟ راني نفرغ في الغازوال القديم. اضرب. C'est bon، حبس، c'est bon. هنا نعاود نغلق les raccords تاعي، يتسمى la rampe راني فرغتها. نعاود نغلق les raccords تاع 14 ونشوفوا الا تريبوندي sans بلا ما نديروا لها كاش حاجة اللي نقدروا نعاونوها تنوض. اللهم بارك، ما ناضتش مشكلة كحلة. نحي كاع المفتاح، تشوف. بسم الله. الا ناضت شدها tour minute 20 tours minute، راك معايا؟ الا ناضت شد لها 20 tours minute. اضرب. Accélérer، يا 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 ماشي كيما هذايا. راه عندنا injecteur ولا جوج راهم كيخدمو parce que مازال ما راح لهم. Donc الا شديتي ralenti فيها espoir باش تسلك، الا ما شديتش ralenti ما فيهاش espoir. نحيتو يدير direct تسلك هذيا. راهي كاتينا تسلك الحمد لله. طفيها. عاود نوض لي تشوف. الحمد لله. تكون معلومة عندنا باش تفاداو. طفيها باش تفاداو تهلكوا طوموبيلاتكم. عرفوا وين تعمل الغازوال خويا العزيز. الا شفت بومبا ناقصه ولا بومبا قديمة ولا بومبا مشكوك فيها ولا شفت بومبا ما تعجباتكش، de préférence ما تعمرش. عمر في البومبات اللي معروفين كيما تاع نافطال في les autoroutes، بومبات اللي دائما يديروا l'entretien تاعهم باش ما تلحقش cas كيما هذا. الحمد لله دوك راهي سلكت لنا، كون ما سلكتناش ولا في 4 les injecteurs و pompe HP. يتسمى هنا احسب 39500 الواحد، رانا ندورو لهنايا 4 8 12 16 مليون بلا بومبا. خليها هاي الحمد لله سلكت. دوك نوضوها نديروها produit disperseur d'eau ونخلوها تدور ونعمروا la gasoil جديد وتسلك الطوموبيل. السلام عليكم. وين تكون معلومة نفيدكم بها نفيدكم. السلام عليكم.